باش يخرجوا بياطره. Eh ben jamais داروا travaux pratiques. الضفدعه ما يعرفوهاش، ارنب jamais تلاقاو بها، كلش la théorie. وكي يخرجوا يدزوهم يروحوا يداويو البقر والغنم تاوعنا، jamais دار travaux pratiques. هذه هي l'école, les chantiers du prochain quinquennat, construire une école de qualité. الاقسام تاعنا ما فيهمش même pas chauffage، ولادنا يروحوا بالبرد ويخرجوا بالبرد. المعلمين تاعنا مساكن 30 سنه ما يضربوا في الطبشور. فضائح جديدة في قطاع الصحة بعد 3 أشهر من التحريات. هذا هو قطاع الصحة الذي سوف نعيش فيه كذلك في الهردة الرابعة. شوفوا بالقرع، شوفوا le génie algérien بالقرع يدير لك masque à gaz يا سي محمد، ويقول لك راني pas intelligent، intelligent ونص 25. ها وفي هذا الوقت اللي راني نهضر لكم فيه أعزائي الفقاقير، الرئيس تاعنا الذي انتخبناه للمرة الرابعة راهو في فرنسا يداوي، راح لفرنسا باش يديروا له lavage interne externe باش من بعد يدير القسم الدستوري نفهموه. شوفوا احنا عتاد طبي مغشوش في العيادات والمستشفيات، لجان تحقيق للوقوف على مدى تطبيق قرار منع التعقيم التقليدي. شفتوا les matériels اللي يجيبوا لنا اكل deuxième troisième quatrième main، يجيبوا لنا من la Roumanie ومن la Yougoslavie ومن فرنسا، هذوك الماشين هذوك اللي اكل عليهم الدهر وشرب مزنجرين، يعاودوا لهم la peinture اعزائي الفقاقير ويبيعوهم لنا جدد، يفاكتيروهن ملايير مليارة، هما يديو نص وصحابنا يديو نص، والمواطن الجزائري يروح يداوي بوسائل مغشوشة. فضائح جديدة في قطاع الصحة، احتكار للأدوية وصفقات تموين مشبوهة والدراسة في الخارج لأبناء المسؤولين. أعطيناهم 5 ans de plus، ولادكم كيزيدوا يقراو à l'étranger وحنايا نداويو في مستشفيات des abattoirs، نخشوا حيين نخرجوا ميتين، وتداويونا ب les produits اللي تجيبوهم نتوما. السي محمد ولادهم يدزوهم في l'étranger باش يتعلموا les technico-tactiques تاع الرشوه كذب. السي محمد اعطيني الاخرى عيشك. وها هذا طبيب دزها لي مسكين. Voici le repas donné aux médecins du CHU de Constantine pour assurer une garde de 24 heures. هذا طبيب، هذو هما الاطباء الجزائريين واش راهم ياكلوا باش يريحوا 24 ساعه garde في المستشفى، 24 ساعة يعطيو لهم les nouilles أعزائي الفقاقير، كتلونا ب les nouilles وبطاطا مقارونة وبيضة مشرشمة وطرف خبز. بصح مساكن يحنوا علينا بزاف، دائما يعطيونا شوية ملح باش نملحوا بها حياتنا، شوية un peu de sel هكذا، il faut saler un petit peu هاد الحياة تاعنا. هاو شو كل طبيب. Tu vois comment ça se passe dans l'espace. اختفاء عتاد رياضي بقيمة